صحيفة سيليساو البرازيلية شنو كتقول؟ كتقول بأن الاتحاد البرازيلي لكرة القدم، البرازيل ستواجه المغرب في الربع النهائي بطبيعة الحال. وكيقول المدرب باتوتوشي بأن المغرب خصم صعب ونحن نركز على استراتيجيتنا في التدريب لتحقيق الفوز. وأشار إلى أهمية التركيز النفسي والانضباط داخل بطبيعة الحال داخل المجموعة. كما أضاف الاتحاد البرازيلي: سنواجه فريق صعب جدا، مهمتنا الآن هو التركيز في التدريبات على تنفيذ خططنا بدقة. كل لاعب يعرف دوره، والهدوء والانضباط النفسي سيكونان مفتاح الفوز. هذا هو التصريح يعني أو صحيفة برازيليا، الخوت، صحيفة برازيليا اللي قالت هذا الشيء هذا. كما تشوفوا، هذا هو التصريح Uma alegria muito المدرب. grande pela classificação para as quartas de final, um enfrentamento muito difícil, um duelo muito forte contra a França, uma seleção que tem história também nas divisões de base e a gente الخوت، هذيك التصريح ديال. كما اضاف عاوتاني في صحيفة نفسها السيليساو البرازيليه، سمع رد ديال راسك مزيان معنا، غادي تشوف شنو قال الشارع البرازيلي قبل مواجهة المنتخب المغربي، غادي تكون في الربع النهائي في قطر في كاس العالم للناشئين. المواجهة غادي تكون صعيبه. في هذا الفيديو غادي نطرقوا بزاف الامور، غادي نشوفوا شنو قال يعني الجمهور البرازيلي على المواجهة الصعبة امام المنتخب المغربي اللي غادي تلعب على جزئيات صغيره، وكذلك شنو قال الاعلام العربي، وكذلك التوقعات للمباراه. يلا زير معايا ونقول لك تبع هذا الفيديو حتى الاخر، غادي يعجبك. ولكن قبل ما نبداو الفيديو، الا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالنا الصغيرة المتواضعه، تقدر تولي واحد من العائلة ديالنا الصغيره. ويلا نبداو، اسمع شنو كيقول تصريحات جماهير البرازيل. Escuta bem, nós não somos como os outros. A Copa do Mundo do Catar, ô vida lá, nós não somos só Argentina. Fala aí. Aqui se joga futebol de verdade, joga bonito. Nós somos os reis do Sub-17. É isso. Prepare-se تهديد مباشر الخوت، قال لك حنا ماشي الارجنتين، الارجنتين ديما كتسلخهم. pra ver um show de samba e não é um baile. Pra final. Não é Duda. بزاف هاد الناس اصاحبي. O caminho é nosso. Marruecos, graças por participar. Pero ustedes só são uma parada no nosso destino. Vocês vão voltar pra casa e ver a taça ser levantada por nós. Recorrerei esse dia. Vamos, Brasil! علما الخوت راه دازوا في المباراة ديال فرنسا، راه دازوها بزاف، فرنسا هي اللي كتقدر تدوز. Respeitamos sua defesa, mas isso não é suficiente. Podem parar nosso race? We have speed, we have skill and we have goal. No mais 1 a 0, queremos 4, 5, 6, somos Brasil. هي عندكم مهارات، عندكم قوة، عندكم يعني اسلوب لعب، وعندكم كل شيء، ولكن ما عندكمش الروح القتالية والمهارات اللي عند اللاعبين ديالنا والروح القتالية والنفسية اللي ولات عندهم طالعة بزاف. الخوت المغاربة راه لاعبين بحال البرازيل، بحال يكون لاعبين مع فرقة في السودان في الدرجة الرابعة. A tática defensiva se vai romper Bombardear a porteria até que a bola se canse. Tic-taca? Não, é tic-taca gol. Somos a seleção. Não há milagres contra o futebol brasileiro. Preparem-se para a eliminação, porque o jogo acabou. Pode parar no اخويا، بزاف بزاف هاد الناس هاد متيقين في راسهم اكثر من القياس. race. We have speed, we have skill and we have goal. No mais 1-0. Queremos تيق ها. 4, 5, 6. Somos Brasil. Sua الخوت، اللي سمع هذا الفيديو يخلينا commentaire تحت وقلنا شنو توقع ديالكم المباراة ديال المنتخب المغربي امام المنتخب البرازيلي. انا بالنسبة لي المغرب غادي يربح بعد بصعوبة كبيره، يقدر يربح بواحد او بجوج لواحد بطبيعة لصالح المنتخب المغربي بطبيعة الحال. اش كانت في المجموعة مع هندوراس، اندونيسيا وزامبيا. فازت البرازيل على اندونيسيا ب 4-0 الخوت. تعادلت البرازيل مع زامبيا، فازت البرازيل ايضا على هندوراس بنتيجة كبيرة، والتأهل الى الدور 32 يعني بعد الفوز الخوت في الدور 32 والتأهل. هذه هي الخطة باش كيلعب، يعني كيلعب مدرب البرازيل. عندهم لعابة واعرين على غرار المهاجم ديالهم تسعود ديل وبابلو واعر، ايرتون تا هو واعر. الخوت كيلعبوا بخطة 4-3-3، واحيانا كتحول 4-2-3-1 على حسب اسلوب اللاعب. هذا هو اللاعب برازيلي مهم الخوت جدا، مهم. البرازيليين غادي يهرب لهم ديال بصح. Pago 300 reais por uma camisa! Você levou a família! راه بزاف الخوت البرازيليين باقيين شادين في القلب ديالهم ديك المباراة اللي ربحناهم يعني في تشيلي، ضربناهم الخوت في مباراة كانت في دور المجموعات، راه ما غاديش تنسى لهم هذيك. اللاتينيون فيهم واحد النفس خايبة بزاف الخوت. نشوفوا عاوتاني الجيران ديالنا شنو كيقولوا، التوقعات ديالهم المباراة ديال المنتخب المغربي. كما كنعرفوا يعني شراو جميع التونيات ديال المنتخبات ديال العالم، كلشي شراو التونيات ديالهم.